Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. غادي نديرو les exercices ديالنا. هاد الحصة غنخصوها التمارين les exercices ديال le lexique, l'article du dictionnaire. Range les listes de mots dans l'ordre alphabétique. غادي نرتبو هاد الكلمات يعني حسب الترتيب الأبجدي. يعني بحال راهم مرتبين فواحد لو ديكسيونير غنتبعو الترتيب ديال الالفابي. عاطينا هنايا sourire, cartable, verbal, abeille, l'étage. شنو غادي نشوفو باش نرتبو هاد لي مو؟ غادي نشوفو لا بروميير لتر. بما انهم عندهم دي لتر يعني ديفيرونت، يعني كل وحده وباش كتبدا غادي نشوفو الترتيب. غادي نبداو بأ. اول حرف في الالفابي هو ا. نشوفو واش عندنا شي كلمه بأ. عندنا ابي، دونك الكلمه الاولى هي ابي. كتشوف الحرف الاول داكوغ. نشوفو صافي هذه حيدناها. غادي نشوفو شنو مور ا. بي، غادي نشوفو واش عندنا شي كلمه ببي. ما عندناش بي. سي، عندنا كارطابل. هذه حيدناها. سي نشوفو دي، ما عندناش دي. وانت غادي حتى كتسالي الالفابي ديالك، حتى كتسالي هاد الحروف اللي عندك هنا دي او اف جي اش اي جي كا ال. هي ال. دونك ليتاج. ولا تقدر الا ما بغيتيش دير هاد الطريقه هادي، غادي تجيب واحد الورقه وغادي تكتب فيها الالفابي كامل من ا حتى لزد، وغادي تبقى تشوف. تما غادي يبانوا لك مرتبين مزيان شكون الاولى شكون الثانيه، وغادي تشوف الكلمات داكوغ. غادي تشوف الحرف اللي جاي قبل من الاخر. قلنا هنا ال، درناه ال. شنو مور ال؟ بقات لنا هادي وهادي. شنو كيسبق؟ واش كتسبق اس ولا في؟ اس كتسبق في، دونك غنديرو سورير. شنو مور سورير؟ عاد كتجي فيربال. داكوغ. نشوفو لا ليست الثانيه شنو فيها. ارموار، امبولانس، اكطواليتي، انونس. دابا كلهم هادو شنو الفرق ما بين هادو كلها واحد والحرف ديالو. هنا كلهم كيتبداو بأ. اذا كما ديجا شفنا في القاعده كنشوفوا الحرف الاول بانوا لنا بحال شنو كنديروا؟ كندوزو للحرف الثاني لا دوزيام لتر. هنا عندنا ار، هنا عندنا ام، هنا عندنا سي، هنا عندنا ان. شنو اللي الحرف الاول في هادو كاملين؟ هو السي. اكطواليتي. غادي نكتبوا اكطواليتي. صافي عرفتوا دابا تفهمنا اكطواليتي. السي شنو كتجي مور السي؟ A B C D E F G H I J K L M. Donc ambulance. M وكتجي موراها N. Donc annonce. وعاد كتجي R كتجي مورهم كاملين. R هي يعني الأخيرة، الكلمة الأخيرة armoire. هنايا لا تروازيام ليست دو مو عندنا موديل، مودرن، موبيليي، مود، موش. شنو كتلاحظوا هنا؟ كلهم كيتبداو يعني عندهم جوج حروف الاولين مشابهين. شتي هنا كان غير حرف، هنا جوج حروف مو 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 مو. وحده عندها مود، عندهم دي مود مود. هذه موب مود موش. هذه السي. داكوغ. دابا شنو غادي نشوفوا؟ غادي عندنا الحروف ثلاثه الاولين مشابهين، هذا ما مشابهش. هادو كلهم عندهم مود. غادي نشوفوا شكون اللي كيجي الحرف الاول مور او. عندنا بي و سي، يعني سي يعني بي هي الاولى. داكوغ. وموراها اللي فيها السي، وعاد غنشوفوا هادو اللي كيتشابهوا بثلاثه بهم، ونشوفوا الحرف عاوتاني الرابع. داكوغ. اذا موبيليي هي الاولى حيت فيها بي موبيليي. عاد كتجي هذه موش.
دابا بقات لنا مود وموديرن وموديل، هادو بثلاثه بهم فيهم مود. شنو الاولى اللي غادي نديرو؟ هي هادي مود. بقات لنا موديل موديرن، هادي فيها هادي حدا حد الاو، هادي زايدين مور الاو. هنا عندنا ال مور الاو، وهنا عندنا ار. شكون اللي كتسبق ال ولا ار؟ شكون اللي كتجي الاولى؟ ال. دونك موديل. عاد كتجي موديرن. صافي، هذا هو الترتيب. Relie chaque abréviation au genre ou à la nature qui lui correspond. عطينا هنا des mots وهنا des natures et يعني la nature et le genre، وحنا كل وحده غنوصلوها بالمناسب. participer هذا شنو؟ c'est un nom ولا verbe ولا adjectif ولا participer er à la fin c'est un verbe du premier groupe. donc v غادي نجبدوه لعند v. verbe léger. léger هذا يعني شي حاجه خفيفه، خفيف. هذا سي ان adjectif، نعت. لو فيمينا ديالو هو légère. d'accord donc léger c'est un adjectif، نعت ولا وصف. célébrité une célébrité يعني واحد شخصيه مشهوره. une célébrité شنو غادي نديرو؟ c'est un nom féminin، اسم مؤنث. sérieusement هذا قلت لك اللي كيكونوا عندهم مون في التالي، بحال doucement lentement. d'accord sérieusement هادو ce sont des adverbes. monde le monde c'est un nom masculin. le monde العالم. صافي. je m'évalue. lis cet extrait du dictionnaire puis complète. غتقرا هاد l'extrait وتكمل هاد الاجوبه هادي. relève le mot repère dans cet extrait du dictionnaire. حنا ديجا شفنا في الدرس ديالنا شنو فين كيكون le mot repère. قلنا le mot repère هو le mot qui est placé en haut de la page. وحنا le mot repère ديالنا هنا هو pliable. غادي نكتبو هنا pliable. relève le genre ou la nature de chacun des mots suivants. عطينا هنا des mots pliage، غادي نستخرجوا الطبيعه ديالهم، النوع ديالهم و le genre، يعني واش مؤنث ولا مذكر. pliage غادي نجيو هنا pliage ونشوفوا ها هو pliage. c'est un nom masculin. la nature ديالو c'est un nom و le genre ديالو masculin مذكر. d'accord donc غادي نكتبو هنايا nom masculin. pliant ها هي pliant ولا pliante c'est un adjectif، نعت. plier هي يطوي c'est un verbe. pliable يعني شي حاجه قابله للطي. نشوفوا هنايا choisis un mot dans une page de ton dictionnaire. غادي تاخذ لو ديكسيونير ديالك وغادي غادي تختار واحد لاباج، الصفحه اللي بغيتي، وغادي تكتب شنو غادي تكتب لو مو شوازي. تكتب الكلمه اللي اختاريتي من لو ديكسيونير وتكتب لو مو روبير، يعني لو مو اللي كاين بحال هذا الفوق بليابل، لو مو اللي غادي تلقى في اعلى الصفحه. وهنا غادي تكتب لنا لا ديفينيسيون دو مو شوازي، هذيك الكلمه اللي اختاريتيها هنايا غادي دير لنا الشرح ديالها هنايا. ولتحت كاع غادي دير لا ناتور اي لو جونر دو مو بحال هكا، واش فيرب ولا ادجيكتيف ولا نو ماسكولين ولا فيمين. داكوغ. هنايا انا اختاريت لو مو شوازي، اختاريت اوتوريزاسيون. اوتوريزاسيون بحال هي الرخصه ولا. داكوغ الرخصه. لو مو روبير انا في لاباج ديالي دو ديكسيونير لو مو روبير اللي عندي الفوق هو اوتوموبيليست. غادي نكتبو هكا، غادي دير نتا اوتوموبيليست، غادي تختار اي باج ودير بحال هادشي
automobiliste. La définition du mot choisi اختاريت autorisation غادي نشرحها هنايا. عاطيني هنا في الديكسيونير une autorisation est une permission. هادشي اللي داير لي، يعني الرخصة هي واحد السماح، بحال شي واحد كيسمح لك دير شي حاجة، كيعطيك واحد الرخصة باش دير شي حاجة. داكوغ une autorisation est une permission. Est une permission. اكتبها هنا باش تبان لكم. est une permission. داكوغ. ونقدروا ندير لكم حتى ليكزامبل اللي عاطينا هنا باش تفهموا لا بيرميسيون لوتوريزاسيون شنو كتعني. ليكزامبل اللي عاطينا هنا j'ai demandé à la maîtresse l'autorisation de sortir. يعني طلبت من الاستاذه ديالي يعني الرخصه باش نخرج. داكوغ، يعني باش تسمح لي باش نخرج. غادي نكتبوها هنايا، غادي نديرو بوين. هذا سميتها لا فراز اكزامبل. j'ai demandé à la maîtresse ياك l'autorisation de sortir، يعني الرخصة باش نخرج. D'accord. J'ai demandé à la maîtresse l'autorisation de sortir. هنايا غادي نديرو لو جونغ et la nature ديال هاد لو مو هذا autorisation. هذا c'est un nom féminin، كنقولو une autorisation donc nom féminin. غادي نكتبوه هنايا nom féminin، اسم مؤنث. داكوغ، بحال هكا غادي ديرو صافي. autorisation. Le mot repère ديالي هو automobiliste. La définition du mot choisi une autorisation est une permission، ياك هي واحد السماح. la phrase exemple j'ai demandé à la maîtresse l'autorisation de sortir. Le genre et la nature ديالو هو c'est un nom féminin. صافي mes chers élèves، هكا نكونوا وصلنا لا fin de notre séance. à la prochaine ان شاء الله.